من معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. روى الطبراني في المعجم الكبير وأبو نعيم في الدلائل عن أبي قرصافة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: كان بدء إسلامي أني كنت يتيما بين أمي وخالتي، واليتيم هو من مات أبوه وهو دون البلوغ. قال: وكان أكثر ميلي إلى خالتي، وكنت أرعى شويهات لي، يعني شاة صغيرة. شياه هذه كلمة هي تصغير لكلمة شياه، شويهات. قال: فكانت خالتي كثيرا ما تقول لي: يا بني لا تمر بهذا الرجل، تعني النبي، يعني لا تمر على محمد صلى الله عليه وسلم فيغويك ويضلك والعياذ بالله. قال: فكنت أخرج حتى آتي المرعى وأترك شويهاتي ثم آتي النبي صلى الله عليه وسلم فلا أزال عنده أسمع منه وأروح بغنمي ضمرا، أي هزيلات يابسات الضروع، يعني ما فيها من اللبن، جافات الأثدي. فقالت لي خالتي: ما لي غنمك يابسات الضروع؟ قلت: ما أدري. ثم عدت إليه، أي إلى النبي عليه الصلاة والسلام، اليوم الثاني ففعل كما فعل اليوم الأول، غير أني سمعته يقول: أيها الناس هاجروا وتمسكوا بالإسلام، فإن الهجرة لا تنقطع ما دام الجهاد، ثم إني رجعت بغنمي كما رحت اليوم الأول. ومعنى كلامه عليه الصلاة والسلام: بعد فتح مكة ما عادت الهجرة واجبة، فصار هناك الجهاد، وهذا فيه نشر للدين ودفاع عن الدين. قال: ثم عدت إليه اليوم الثالث فلم أزل عند النبي صلى الله عليه وسلم أسمع منه حتى أسلمت وبايعته وصافحته بيدي، وشكوت إليه أمر خالتي وأمر غنمي، يعني أنها ترجع هزيلة لا لبن فيها. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: جئني بالشياه، ائت بالشياه. قال: فجئته بهن فمسح ظهورهن وضروعهن ودعا فيهن بالبركة، فامتلأن شحما ولبنا. فلما دخلت على خالتي بهن قالت: يا بني هكذا فرع. قلت: يا خالة ما رعيت إلا حيث كنت أرعى كل يوم، ولكن أخبرك بقصتي. فأخبرتها بالقصة وإتيان النبي عليه الصلاة والسلام، وأخبرتها بسيرته وبكلامه. فقالت لي أمي وخالتي: اذهب بنا إليه. فذهبت أنا وأمي وخالتي فأسلمنا وبايعنا رسول الله صلى الله عليك يا سيدي يا صاحب المعجزات.